بين الجبل والبحر تمتد منظومة إشكل بنزرت، أرض فيها النور والماء والريح يتحاوروا في صمت قديم عمره 1000 سنين. مكان عاش دائما على توازن بين الماء الحلو والمالح، بين الحيوانات والناس. في قلب الفضاء ثم شكون اختار يكون شاهد على جمال الطبيعة وتحولاتها، منهم السيد بدر الدين جمال اللي هو مصور وناشط بيئي تونسي يراقب في بحيرة إشكل والمناطق الرطبة اللي دايرين بها منذ عديد السنوات، ويوثق بالعدسة متاعه تفاصيل الحياة وتغيرات اللي تمر بها المنظومة باش ينبه ويفهم ويفهم ويحافظ على الذاكرة الحية متاع المكان. مبدأ الترخيص اكسبسيون الحدائق الوطنية تاع تونس. كانت في الربيع تجيو الناس من كامل مناطق الولاية، من شمالها جنوبها شرقها الغرب، وحتى من خارج الولاية في بداية الربيع، وخاصة في عطلة الربيع. العشش والخيام والقواتل والبريرك، حتى اللي عنده فراشية يعمل زوز عواد وعطيه وين يكن راسه. كان معناها عبارة على مهرجان يعني يستمر لفترة طويلة، على خاطر في الربيع بعد موسم الشتاء يبدا التدفق نتاع الماء يعني في الحمامات يكون قوي برشا. انا نحكي لك قبل ما يتبناو السدود اللي على الاودية. منذ آلاف السنين بحيرة إشكل وبحيرة بنزرت مربوطين ببعضهم بنظام مائي دقيق. الماء تمشي من الجبال نحو إشكل ومنها توصل للبحر عبر بحيرة بنزرت. المنظومة هذه كانت 3 قرون تحافظ على التوازن بين الماء الحلو والمالح وتغذي الحياة النباتية والحيوانية في إشكل اللي ولات مع الوقت ملجأ للطيور المهاجرة من كل القارات. لكن في العقود الأخيرة ومع بناء عديد السدود على الأودية اللي كانت تغذي إشكل كيف سد جمين، سد غزالة، سد سجنان، المالح وسد يونيس، تدفق الماء الحلو تقل برشا وتبدلت الدورة الطبيعية للمياه في المنظومة متاع إشكل. تسعين في المية من الماء تاع بحيرة إشكل هو ماء بحر. في الصيف وقت اللي ينقص الديبي نتاع الماء خاطر النيفو نتاع البحر يهبط زاده فعل ليفابوراسيون، تولي لي شونج موجود لكن ماهوش كبير برشا. وقتها تولي التمبيراتور نتاع الماء تسخن، البحيره العمق نتاعها ما فما بلايص ما يفوتش. انت تنجم تشوف عصافر في وسط الماء واقفين ما سان ديباس با لي 10 15 سنتيمتر. في اغرق بلاصه يمكن باش دب الجبل ثم يمكن متر، بس سينو الباقي كل بين 30 و 30 و40 و70 سم. دونك في 30 سنتيمتر و40 سنتيمتر لي فين تاع سخانه دونك يسو مولتيبلي. دونك لو فينومين ديفابوراسيون ديفابوراسيون دونك ياكسونتيي معناها يولي اكثر. دونك تبخر الماء الحلو يبقى كان المالح. تعمل دي بيك دو سالينيتي تنجم توصل حتى 80 90 غرام بار لتر. مش مازال شكون يعيش غادي. احنا عشنا داير قبل، عشنا دي كات بورتاليتي نتاع الحنشه نتاع البوري، شفنا معناها دي كونتيتي معناها في الشط لهنا الحوت معناها خارج ميت كداس والصنور ولهنا خرجوا فيه ميت من والدنيا خاطر يخرجوا لي كورون، خرجوا فيه يعبوا فيه السيترنات ويزوا يطيشوا في القرعه ويحرقوه لهنا معناها مش بعيد لهنا باش دونك صارت الحق ايش صارت معناها عاشت معناها دي مومون معناها تراجيك نقول. اشكل يا اشكل الجبال نخلوقي من حالك ضاقوا، كل مرة تصبح في حال نرجع في رجالك يتلاقوا، ليلي راهو عليا طال الراجل ما يتلفش رفاقه.
اشكلنا جيتك نتعنى زعما تزهل ايامات، تغني الزبوسة بالرنة وترقص غر وجرمانات، وتتكل غنجة تستنى في أمك دارب زعما جات. اشكل يمزة هينا الكل غزالة وزومين وسجنان، محلى رواقيبك الطل بطم وزبوس وريحان، زيت وطابونة وعسل، فرحة ولمة ومهرجان. اشكلنا ولا بغيك ولا نرضى بغيرك رفيق، من الصغر أنا نرتع فيك ولا عمري حسيت بضيق، والدنيا كي دارت بيك سموا الحرير شواليك. الله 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 الله. ما أه في باليش بيك تكتب شعر؟ والله هي خواطر تجي هكا في ظروف معينة، وتخلي القريحة تتعصر وتعصر وتخرج هكايا شوية كلام نحاول نرتبه ونحسن له يعني في القوافي، لكن هي حاجات يعني تخرج بشكل تلقائي. تحاول هكا معناها توصف يعني الصورة. هي الشعر هو عبارة معناها مش يعمل وصف لصورة، صورة معينة من الذاكرة ولا من التاريخ، تخرج وحدها من قاع الخابية كما نقولوا نحن، وتخلي الكلام يعني يخرج. حاولت هكا معناها استرجع شوية الذكريات، وفي نفس الوقت ثم شوية تحسر على على الوضع اللي وصلته الوضعية. تحكي شوية على التاريخ كيفاش معناها، تحكي على الغرة، على الجرمان، على النباتات، على العادات، على التقاليد، على التراث، الكلهم يعني في صورة شعرية قصيرة في بعض الأبيات وكذا. لا يظل يشكل عندها رمزية كبيرة في البلاصة هذه كل. أكيد. دونك نتلفتوا هكا نشوفوه الشامخ أي. في الوسط، يظل على ريون دو 30 كيلومتر العباد الكل تنجم تشوف اشكل. أكيد. إشكال محيط بثلاثة معتمديات، 4 بنزرت الجنوبية، غزالة، ماطر، وتينجا. دوك 3 معتمديات هذيا في كل جهة عندها مشهد تشوف منه اللي يشوفه إشكل من تينجا مش اللي يشوفه من ماطر، مش اللي يشوفه من غزالة، مش اللي يشوفه من تسكرية، خاطر الشكل نتاعو مختلف شوي. دوك ثم صورة نمطية يعني على إشكل، وهذه بقطع النظر على الشكل نتاع إشكل ثم الارتباط. ارتباط مثلا سجنان، تسكراية، طارف، مش كيما ارتباط تيجا ارتباطها بإشكل بالماء أكثر، بالصيد البحري بالحوت. تسكراية مثلا ارتباطها أكثر بالفلاحة، خاطر مربوطة بسجنان، واد سجنان، المناطق الفلاحية، الزراعات السقوية، الدلاع، البطيخ، الفلفل، الطماطم، هذيك المعروفة بالمنطقة. تبع تمشي الماطر تلقى المساحات الفلاحية الكبيرة، القمح، تلقى الشعير. دوك المشهد يختلف من حيث طبيعة وخصوصيات المنطقة، وكل زاوية كل جهة عندها معناها استفادة معينة من إشكال. نحن فين موجودين توا على احنا موجودين تويكا في المركزين. هاي؟ المنطقة هذه زاد على ضفاف بحيرة إشكل، وعندها زاد هي خصائص، وعندها يعني أهمية. المنطقة هذه الموقع نتاعها وأنه يحمي يعني جزء كبير من المصيدة نتاع تينجا، ومنطقة تاع مستنقعات زادت جهة العصافرة مختلف، فيها بعض العيون كما بعض مناطق أخرى نتاع مياه عذبة توفر معناها مياه شرب للعصافر والحيوانات والمواشي والثدييات زاد اللي تجي تشرب. احكي لي شوية على شنية اللي وصلك للغرام هذا، يعني للي ما يعرفكش. انت بدر الدين جمعة، انت انسان مغروم، ناشط بيئي، سفير الطبيعة، تحاول توثق، تتبع، تعس. أي ناحية نعس. احكي لي على روحك، واحكي لي على شنية اللي خلاك تهتم، اللي فهمته انه انت تكوينك والعالم المهني متاعك كان بعيد على أكيد. الطبيعة وعلى المحافظة. أنا تكويني ميكانيك، يعني في مجال الميكانيك، تقني في الميكانيك، دوك بعيد ياسر على المجال البيئي. هو الشغف يجي كما الناس كل يوم يجي بالوراثة، بحكم
البيئة يعني. لونتوراج والبيئه اللي يعيش فيها الانسان، ولا يجيب الاهتمام آه، غرام، يعني كما كنت تحكي تويك غرام. علاقتي باشكال كانت معناها من اللي كنت عمري 5 سنين. كنت يعني نجي مع عندنا اقارب يعني في اشكال، اقارب بابا. كان ثم يعني نرتادوا اشكال، نمشيو الاشكال يعني برشا مرات في العام. كسوا نمشي انا وعزيزتي الله يرحمها، ولا نمشي مع قريبي هذايا سيد احمد. آه، نمشي نعدي هيك العطله نتاع الصيف ولا عطله الربيع ولا عطله نهايه الاسبوع تاع نهارين 3 جمعه. احنا الطقس كان ثم دونك الصوره كانت قد راسخه في ذهني نتاع اشكال اللي تاع السبعينات. اشكال نتاع الثمانينات كان اشكال واحد اخر بالطبيعه، بالبناء السدود، مستوى الماء، الأنواع، العيشة، الخضار، يعني برشا. أنا كنت أعدّى من نفس المكان، الطريق اللي نعرفها وأنا صغير عمري 5 سنين. المشهد يعني محزن، بالحق محزن. علاش؟ خاطر تحس مقارنة بشنيا؟ مقارنةً بالمنطقة هاذيك كيما نعرفها كيما كنت أنا صغير. إمم. خاطر تعرف الصغير يشد برشا الذاكرة، ثم برشا حاجات يمكن هو يختزنها وقت اللي هو في صغره، لكن ما تظهر إلا في فترة معينة باش يولي يعمل مقارنات. إمم، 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 إمم. دونك يولي يجبد يمشي للأرشيف ويجبد ويقارن. دونك أنت ما تنجمش تعمل ايفالياسيون معناها تقييم إذا كان ما عندكش كيما نقولوا إحنا سيتوياسيون دو باز وبعد عندك une nouvelle situation دونك وضعية جديدة تنجم تقارن باسكو وفالابل على المستوى أي الشخصي وعلى على كل مستوى شيء. دونك المنظومة يعني. عندك إيتا زيرو بعد عندك إيتا إنيسيال إيتا جديدة. اهم. دونك وتقارن أنت اسكو يعني بكل تجرد اسكو ماشيين للباهي ولا للخايب. دونك اشكي مشى للخايب معناها وضعية تويكا مزرية. نحب نقولوا معناها بالمقاييس كان تجيب تويكا أي باحث في المجال وتقول له اعطيني تشخيص اشكال يقول لك كاتاستروفي. دونك هو ثم شيفر يخوّف أي ويحكي بالباهي أي على يعني الinventaire نتاع العصافر من عام 19 لعام 24. هاي دونك أنا ما نستحضرش الشيفر، ما نعرفش كان عندك. أي هو أنا كنت أشارك يعني في التعداد الشتوي للطيور المشتية دونك لي زوازو هيفرنون في اشكال وفي غير اشكال، يعني حتى في المناطق المحيطة باشكال. آخر رقم يعني نشده في مخي هو 2018 في حدود 152 ألف طائر بمختلف توت أنواعها. سبيس كونفوندو. دونك الأنواع اللي موجودة في البحيرة 152 ألف. بعد وليت أنا بيدي يعني دونك بعد تكوين تلقيته وليت عندي معناها القدرة واني باش نعمل متابعة ونحسب العصافر. تعلمنا ماتريزي لي تكنيك. عام ناول مثلا في جانفي 2024 الرقم ما يتجاوزش 5000 طائر. واو! هاي آآ هاذوما أرقام أنتِ على مستواك أنتِ والّا أرقام لا، لا، رسمية والّا؟ أرقام على مستوى أنا متابعة. أنا كل عام نعمل متابعة إمم. ونوثّق يعني المعلومات. إن هي ثم مجموعة من النقاط يعني بتاع des points d'observation انطلاقًا منهم هُم معناها تعمل تعداد نتاع كل سيكتور خاطر مقسمة معناها إمم، إمم، إمم. تقريبًا 6 والّا 7 سيكتور. وثم نقاط معينة تحبس فيها باش تقيّم التعداد وتحسب العصافر تاع المنطقة هاذيك ainsi de suite حتى تعمل الدورة تاع البحيرة الكل. دونك أنا نعمل التورني في نهار من الصباح للعشية حتى لآخر وقت ونقارن. دونك خاطر العصافر ماهيش حاجة صغيرة برشا اللي باش ما تنجمش تشوفها، خاصةً بحيرة تشكي l'étendue نتاع الماء يعني ظاهر وكبير. وعندي الماتريال، عندي الماتريال أوبتيك، عندي les longues vues، les jumelles ونشوف لا من حيث العدد ولا من حيث الأصناف. إمم. تنجم تصير راهو des exceptions مثلًا في الdébut نتاع الميغراسيون في أول موسم الهجرة تاع الطيور المشتية les oiseaux hivernants اللي يعديو عندنا الشتا خاطر ثم les migrateurs اللي يجوا passager. أما نحكيو إحنا على l'hivernant خاطر l'hivernant يبقاو حتى لآخر الشتاء. هذاك علاش التاريخ نتاع التعداد ديما يصير في آخر جانفي. إمم. داكوردو وقتها باش تبدا آخر الميغراسيون وبعد الdébut نتاع الرطول باش يبداو راجعين. هذاك علاش دونك التاريخ مهم برشا. شنو اللي يفسر؟ أنا قلت لك تويكا ثم ساعات مثلًا تصير des exceptions في وسط الميغراسيون مثلًا ولا في وسط تنبك البريود تجيك عدد كبير نتاع عصافر يهبط اليوم وغدوة ما تلقاهش. خاطر فينالمون اشكال معروف يعني مسجل هو
الجي بي اس تاع العصافر في الميموار نتاعهم، ديستيناسيون معروفه كبيره. دونك يجيو العصافر الاشكل يلقوا وضعيه مختلفه، ما فماش غذاء، مصادر تاع غذاء، انواع النباتات اللي كانت معناها تمثل الغذاء الرئيسي نتاع عدد كبيره من الطيور، خاصه انواع من البط والغر وغيره اللي يغطسوا للماء، دونك البروفوندير تاع 30 40 سنتي باش يجدوا معناها نوعيه من الطحالب كيما البوتامو. ما عادش تلقى النباتات هذيك على خاطر نسبه الملوحه ارتفعت، ما تنجمش تعيش في ميليو في وسط نسبه الملوحه فيه 80 جرام في اللتر، باهي. يعني املح من رابيدمون. البحر راهو. اي نحب في ساعة نفهم معاك علاش نسبة الملوحة طلعت. لا. يعني هكا باش نعطيو فكرة كيفاش لا ديناميك بينات بحيرة بنزرت وبينات بحيرة إشكل، اشكل وبينات لي براج اللي من تالي. باهي. احنا ليتا زيرو نتاعنا شنو؟ ليتا زيرو ما فيهاش حتى براج، مهم. تر تصب الوديان وديان يهبطوا يصبوا يعبيوا يصبوا في بحيرة إشكل، مهم. مع المطر هذيك تجي ترسبات، لكن قوة التيارات المائية دونك لي كورون دو، خاطر فيها اون كورونتولوجي ما امبورطونت معناها تعمل سكون ابيل تكنيكمون بالليسيفاج، تنظيف، تهبط الماء هذاك الكل. تصور انت كيما الفيضانات تهبط الماء يعرر ويدزها الكل ويخرجها، ما ثم حتى شيء حتى اوبستاكل في واد تينجا حتى تكشف بحيرة بنزرت. عبارة انت عندك دار عندك 3 سنين ما طليتش عليها، رجعت تلقاها تراب وغبره وشديت الكاوتش وعطيتها ضرب، دونك مهم. مش فوقها في حتى شيء، دز يخرجها غبره ورتيله وسخ، دز الكل يهبط للبحر. هذا اللي تازيرو دونك نتاعنا الماء يتعدى ناتوريلمون بحيرة بنزرت، بحيرة بنزرت. وبحيرة بنزرت مربوطة بالبحر، دونك ثم اي ثم كومينيكونت. ايفاكياسيون، ثم دي كورون زاد غاديك، ثم توت ان سيستيم، دونك سي ان ايكو سيستيم متكامل كان ناتوريل طبيعي يفونكسيوني هكا. وثم لو موفمون انفيرس. باهي. هذايا في الشتاء النيفو تاع الماء تاع البحيره يطلع، دونك يولي الماء الحلو هو اللي غالب. هي معروفه يقول لك 6 اشهر حلوه 6 اشهر مالحه، هذا اللي تازيرو. مهم. باهي اش معناه؟ يعني 6 اشهر تاع الشتاء في وين ثم المطر وثم الكري وتجي برشا ماء حلو، نسبه الماء يولي عذب، تولي معناها سوماتر حتى السالينيتي تولي ضعيفه بالكل. من بعد مع انقضاء الموسم وتسخن الدنيا ويهبط النيفو تاع البحيره، خاطر مش حايزه حتى شيء، تولي هي والبحر برسك في النيفو. شو ولي؟ تولي ثم اني شونج، يدخل ماء مالح وتعاود ترجع يجي معاه شويه حلو، دونك ثم اكل شونج التلاقح بين البحيرتين، وهذاك هو اللي يخلق الديناميكيه تاع لي زيسبيس. تدخل لونغي، تدخل قاروس، تدخل الورقه، تدخل لي كروفيت، يعني ثم الاصناف. البوري اللي هو اكبر عدد يعني نتاع اصناف هو البوري والحنشه اللي وكان وصلنا. الحال هكا لمدة آلاف السنين. كيما تخلقت من الاول بقات حتى شي نقولوا نحن السبعينات الثمانينات، وبدات بالسدود دوك جومين، وبعده سجنان، وبعده غزاله والمالح وواد الطين والدويميس تويك هو اخر واحد. انا قلت لهم الدويميس هو المسمار الذي دق في نعش اشكل، اخر مسمار دق في نعش اشكل، خاطر الدويميس كان واد معناها بقات فيه شويه هكا ماء يهبط منه، وكان معناها يجيب شويه ماء للحلول البحيره، ببناء السد هذاك اخر السدود اللي تبنات على بحيره اشكل. دونك يعني اون بورسنتاج اكثر من 60% من الافلو ومن لابور. لا مش حكايه امبورتونس، الاخرين اكبر السدود واهميه الاوديه الاخرى اكبر معناها من حيث الكميات. اي الدويميس يحتمل كانت ترتبهم تلقى واد الطين وبعده الدويميس، وبعد تلقى غزاله المالح، وبعد تلقى سجنان، وتلقى جومين، من حيث الترتيب يعني من حيث الحجم وكمية الماء. دونك هذه كانت ليتا زيرو، كانت بعد وقت اللي الدولة مشت في التوجه معناها بتاع استراتيجية بتاع الاقتصاد في الماء وبناء السدود. كان ثم معناها برنامج كامل للتصرف معناها باش يلقاو حلول للوضعية الجديدة، خاطر الدولة نحب نقولوا ما كانوا متحضرين وفاهمين اللي ثم وضعية جديدة باش تنقص التغير باش يصير. دوك بناو وقتها ليكليوس اللي هي المنشأة اللي خاصة بالتصرف في المياه، اللي هي تنجم منها هي باش تحاول تتصرف. وش معناها المياه؟ راهي حاجة الوحيدة
لو كريتير اللي هو السالينيتي، خاطر الحاجة اللي تهدد التوازن البيئي في بحيرة إشكل هي نسبة الملوحة، خاطر معظم الأصناف النباتية اللي موجودة واللي هي مرتبطة أساسًا مرتبط بها أعداد الطيور وغيره، هي تشكل مصدر الغذاء الرئيسي. عندك المَص السيبا، وعندك لي بوتاموجيتون اللي هو معناها سلق الماء اللي جاي يتغذى عليه أعداد من الطيور. دونك هاذوما باش ينجموا يعيشوا في ظروف باهية، نسبة الملوحة ما يلزمهاش تفوت مثلًا 5 جرام بار لتر ولا 15 جرام بار لتر بالبرشا. دونك كان ثم محاولات وأنهم باش يحافظوا على نسبة الملوحة هذيك pour sauvegarder l'écosystème، وعملوا des infrastructures شفناهم اليوم معناها ثم أجهزة وآليات جاي بينات الزوز يعني في أي واد في تينجا بين الواد بينات وتبنيات الزوز منشأة بحيرات. كاملة ثميكا باش نجموا نحافظوا على نسبة ملوحة معينة في البحيرة. يعني نسكروا الماء ساكنوا إذا يعطيك حسب الصحة. النسبة. لكن اللي ثم ما خل... شونجمون كليماتيك ما عادش ثم بالضبط. مطر. أي آه. دوك ال هالمنشأة هذه عملت تداعيات عكسية، معناها احتمال تنجم تكون ما كانتش محسوبة العواقب من الأول، مع ثم نقص في الصيانة خاطر الواد يلزمو جار باستمرار باش ينجم سي فري ينضاف. شفناها قبيليك أي كلها ميلوسي معبية ومسكرة بالطين وصغر والمجرى نتاع الواد صغير، أي والعمق ناقص برشا. دوك هذا يخلي معناها أولا ساعة كي تبنات سدود ما عادش ثم القوة تاع التيارات المائية اللي باش تنظف البحيرة، وحتى كانت وجدت، حتى كان ربي عطانا من خيره وتعبت السدود الكلها وثم فائض نتاع ماء وفيضانات. هذاك معناها فيضانات؟ يعني السدود تعبات وصيبنا الاكسيدون الزيت، خلوش البراج باش ياخذ عنده النيفو نتاع يسمى شو اسمه نيفو تروبلان، سيكوريتي يعني. ان تروبلان تاع الفيض مفيض ياخذ ثميك يخرج وحده الماء واللي نفسه هما باش ينقصوا منه من الرواسب اللي موجوده في الصد. دوك الماء هذاك كيف يجي؟ فرضا اللي ربي عطاه خير وما شاء الله وجت 200 ملم ولا اللي هو عطتنا مطر تبارك الله تعبوا السدود الكل وهبط الماء يهرهر، يخت البوابه يلقى الماء الواد مسكر. مم. عباره انت جيت تصدم بحاجز، هو جايب معاه الطين وجايب التراب وجاي يدز فيه من سجنان ومن غزاله ومن المالح ومن جومين كلها جايه تهرهر فهمتي. والدز تخلط غاديك تلقى بلوكاج دونك الرواسب اللي جت معاه الكل باش تبقى ثم. وهذه اللي خلى معناها مستوى عمق البحيره ماشي ينقص. الترسبات هذيك اللي تجي تهبط مع الوديان كي تصب المطر وتبقى الرواسب على خاطر التيارات المائيه. الكورونتولوجي ما عادش التيارات المائيه اللي كانت موجوده واللي تلعب دور في تنظيف قاع البحيره هذيك ما عادش ثم. هذه هي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه الرواسب هذيك اللي هي تخلي لا فوتوسينتيز ما عادش تخدم، خاطر انت ترانسبارونس تاع الماء التوربيديتي تولي لا فوتوسينتيز يعني الضوء اللي باش يدخل وباش يغذي النباتات خاطر في حاجه الضوء ما عادش فما، الضوء ما عادش يتعدى على خاطر الماء ديما توربيد ديما مدردر. ثالثا عندك العمق تاع البحيره نقص، كي ينقص النيفو تاع الماء تولي البحيره تسخن في ساعه، كي تسخن في ساعه تتبخر في ساعه، كي تتبخر في ساعه عندك دي بيك نتاع سالينيتي يطلعوا معناها يعملوا كوارث. يعني شفنا في 2017 2018 خاصه كي تتزامن مع ارتفاع كبير في درجات الحراره يسخن الماء وتطلع نسبه الملوحه وتشوف عاده عينك ما تشوف الا النور دونك تشوفوا الصنور حوت الميت البر والبوري الميت والقاروس الميت تشوف كل شيء معناها خارج. وعشناها يعني المشاهد هذه كلها موثقه يعني صارت معناها برشا مرات. وهذايا معناها من التداعيات نتاع التغير اللي صار معناها في المنظومه البيئيه في اشكال. والله اي كي نسمع هكا نحاول نستخايل يعني في الاخر يعني مشيره ثم القضيه هذه نتاع البوابه ومشيره اخرى ثم السدود التوجه نتاع السدود. يعني كي تتحط يعني منطقه ثريه في معادله نتاع هكا بالحساسيه هذه نتاع امن وطني ونتاع امن مائي نتاع مش عارف الاولويه دي مش تمشي تمشي للانسان للعباد مش عارف مو هذاك الخيار هذاك الباراديغم اكتويل يعني ما داير حتى في الاستراتيجية نتاع الماء نتاع تونس 2050 حاطين يظل 8 سدود
انا على مستواي انا ديما نتسائل، خاطر صد باش تبناه يحب له عشرات المليارات، اكيد مئات المليارات. هكا وساعات مئات، يعني بكالكول تري نايف. نحسب قداش السوم هذيك تنجم تعمل اوتو سوفيزونس لوكال اي على مستوى ما نعرفش، شخصي تعمل دي على مستوى سوبونسيون تاع ماجل ولا تعاون ماجل خزانات. ولا خزانات كومينوتير ولا يعني مش حاجه كبيره. المشكله ديما راهو لا تاي، أي. والمشكله في لا تاي اوكي يعني جو ديسكوت با يعني لا جوستيس نتاع الفكره ولا لكن في الاخر وقت اللي تعملها المشروع هذا ولا الشانتي هذا سيء، تحطيت في اللوجيك نتاع اذا ما ثماش ماء وجب عليك الاختيار بينات الماء باش يمشي العباد ولا العصافر، اي دونك باش تختار الماء. هو الخيار تحكي فيه انت عباره كانك في بلاصه تبني صد، لكن كل واحد مخزن عنده الماء في داره. ولا اي ما تقسموا يعني شويه هكا انا في الحالات الكل باش نخزن الماء. باش تخزن الماء. دوك نجم نخزنه عندي انا ولا نخزنه عند العباد. دونك انا جو سوبونسيون لي بارتيكوليي باش يخزنوا كميات نتاع ماء في منطقه معينه. تنجم تكون هي توا الاشكال وين، حسب رايي انا يمكن ينجم يمس المناطق اللي فيها اكثر بيلفومتري تنجم تخزن فيها الماء. تي هما الريزون ايشيل أي. ناسيونال راهو اي لقينا الماء تاع الشمال ماهوش خاص بالشمال برك، دونك يمس أي. حتى يمس مناطق الوسط وحتى مناطق الجنوب. الفكره انا معاها راه معاه، وانه الدوله تمشي اكثر في تشجيع في اللوكال، في التشجيع الاستثمار في تخزين الماء. ومهم برشا خاطر نحب انا راك نشوف حتى من نفسي يعني ماذا بيا وكان نلقى معناها آلية مبسطة وما تكونش مكلفة وتشجع الدولة معناها تحط اعتمادات ولو معناها رمزية تساعد بها ليزانديفيدو لي بارتيكولي في ديارهم باش يعمل خزان نتاع ماء يواجه به فترة معينة. انا يظل لي ثم حاجة هكا، ثم ميكانيزم هكا هي ثم، لكن حسيتها معقدة شوية. اما برشا اوراق برشا حسيتها معقدة. احنا اذا كان يعني نعيشوا معناها في ظرف تاع شح ماء وقاعدين نواجهوا معناها في ضغوطات كبيرة نتيجة التغيرات المناخية وارتفاع درجات الحرارة خاصة في الصيف. الدولة يلزمها معناها تكون سوبل شوية باش تنجم تنقص. انا نقول لك انا على حسب استعمالي انا الشخصي يمكن تعرفوا العباد تشرب ياسر في البابز تاع الماء، انا نشرب من السبالة، اما نسبة الماء اللي نشربه في الدار بارابور للماء نتاع نقولوا نحن لو جريز الاستعمالات يعني ولا الاستعمالات تاع ليجيان وغيره في الدار يمكن 20% برك، الباقي كله معناه ماشي توسكي سانيتير وصحي وغيره. دوك اذا كان انا الماء اللي صرفت عليه الدوله تخزين وبومباج، راهو تعرف سدود الشمال انتر كونيكتي، يعني من صد سيدي البراق مربوط بصد الزياتين بار بومباج، راهو والبومباج راهو مكلف برشا. ومن صد الزياتين يمشي لصد صد قمقوم، من صد قمقوم يتعدى صد الحركه، ومن صد الحركه السجنان. دونك هذوما الكل اللي برا انتر كونيكتي كو سوا بار بومباج ولا غرافيتيرمون، خاطر تنجم انت مثلا من الزياتين يهبط غرافيتير الواد سجنان، ومن السجنان يهبط غرافيتير يعني في واد ويتخزن في صد سجنان، لكن من السجنان يمشي بومباج زاد، نجم يمشي غرافيتير ولا بومباج المحطات ضخ اخرى. يعني الدوله تصرف عليه بعد تصرف عليه باش تعالج، يعني تعطيه لشركات استغلال اخرى، خاطر الماء كيف يخرج من السدود واللي يخرج من الاداره العامه للمنشات والسدود يمشي القطاع واحد اخر الاستغلال، وبعد هذاك يبيعوه للسونات. والسونات كي تاخذوا تعملوا فلتراج وتنحي له الرمل وتحطوا الكلور باش تحافظ معناها على الجوده نتاع الماء، ويخلط لنا زاد في حتى الضخ باش يوصل سوبريسيون معينه باش تحل السباله يخرج الماء معناها تحت الضغط باش يبقى الماء ديما نظيف. دونك هذا الكل. وبعد انا سامحني في الكلمه اونتر بارونتيز نحلوا في جبنه تاع شاس 10 لترات، ولا انا عامل لك السيستم تاع دبوزه ماء في الشاس نقص من الكونسوماسيون تاع الماء، تخلي البريسيون هي بيضة اما تنقص من الكونتيتي في وسط الشاس. تغيظني صدقني والله تغيظني الجبنه هذيك تغيظني، خاطر نحس
اللي الماء هذاك مش هذيك بلاصته. ثم دي ميكانيزم راهو أي يتحطوا ثم ولا دي دي سوليسيون ساش حلول. يعني يتباعوا بتات مش في تونس يمشيوا بار بريسيون يستهلكوا ربع أقل. الكونتيتي ثم ما في الاخر يعني مربوط بالنوعية الميكانيزم اللي باش تحطهم باش تشجع العباد انه دي سيفونسيون ولا باش تشري من غادي ولا توجه انت على خاطر سي هكاك باش توجه لوزاج كوليكتيف ولا نعرفش الاستعمال نتاع المجموعة. وهي موضوع باش نقول لك انا كي نتلفت هكا ونشوف الماء شيء يعمل كيف مزيانة أكيد مزيانة روعة. يعني قال أنا متعدين من هنا اول حاجه جات لبالي هكا كي شفنا الجاموس البيف نقول في كينيا بالحق هكا كي السافانا تشيخ عليه المشهد تشيخ عليه خاصة كتشوفه مع الغروب. مشهد روعة الحق. أنا ما نبعدش على إشكال أكثر يمكن إذا كان بعد جمعة لابد معناها في جمعة نمشي نعمل دورة نعمل دورتين في إشكال ندخل على الطرف ندخل لكن لابد نمشي ليش ما نجمش نبعد عليه. حتى ولو نمشي ننزل فطوري ونقعد نشوف بلاصة هكا شجرة ولا حجرة نقعد دفتر المدام ونروح مينيموم. نجم نفهمك انت تسكن منزل بورقيبة؟ منزل بورقيبة واصيل منزل بورقيبة. اصيل منزل بورقيبة. دونك البلاصة هذه تعرفها من قبل وتحرك أكيد فيها؟ أكيد أعرفها نقبة حجرة حجر. ومنزل بورقيبة اللي انا ما كنتش نعرفها ما عندها واجهة على البحر زاد. عندها واجهة عندها شريط ساحلي يمتد تقريبا 11 كيلومتر بحر على بحيرة بزرت روندو شط روندو. عندنا جواودة عندنا برجوالي عندنا الحتحات هذوما كلهم يعني عمادات ممتدة على كامل الشريط الساحلي. شريط ساحلي مهم برشا لكن قاعد يعاني معناها في تآكل معناها نتيجة الإيروزيون داك الانجراف. وبالطبيعة شط روندو هو الواجهة بتاع مدينة بورقيبة والنقطة اللي تربطها بالبحر. وطيلة سنوات يعني كانت البلاد عاطية بظهرها للبحر ماهيش متلفتة للبلاد. واحنا حابين هكا قاعدين نخدموا ونحبوا نرجعوا من هيك العلاقة ونصلحوا تعمل علاقة تتصالح. لازم بورقيبة تتصالح مع محيطها الطبيعي اللي هو البحر وشط روندو. اي انا الحق ما بخلاف الكياسات الكبار في المنطقة هذه ما عنديش ما نعرفش بالباهي. دونك النهارين هذوما اللي عديناهم مع بعضنا كانت فرصة. هو تبعد على منزل بورقيبة نصف ساعة تلقى البحر على نص ساعة تلقى الغابة على نص ساعة تلقى جبل على نص ساعة. دونك عندك في دونزان ريون دو 20 كيلومتر تنجم تستمتع معناها بالمشهد تحب عليه خاطر التنوع اللي موجود يعني في المنطقة. هايل عندك بالتسكرية تبدأ الغابات متاع سجنان وتدخل بعد نفزة وتمرة ونفزة وشتاتة وبعد تخلط تبرقة. الشطوط زاد كيف من منظر تبدأ من كابلون وانت ماشي معناها حتى يكشي لسيدي مشرق ما شاء الله يعني ثم ديفرسيتي يعني كبيرة برشا في المشهد. تمشي زادة تطلع السجنان المناطق الفلاحية وغزالة وجومية زادة بيزاج واحد آخر منظر. دونك ثم لي بيزاج يختلفوا معناها من منطقة لمنطقة صحيح. ومواظب على التصوير باستمرار. نصور كل شيء كسوا المشاهد الطبيعية كسوا البني يعني داخل مناطق عمران ولا خارج مناطق العمران. مركز أكثر مع العصافر. نصور برشا العصافر الثدييات زاد كيف الحيوانات بشكل عام. والتوثيق هذايا مبدئيا نصور برك. دونك الباز دو دوني اللي عندي مانيش عارف غدا شنو باش نعمل بها. من وقتاش بديت؟ من قبل انا كنت كان نحكي لك التصوير عام 90 91 ما عنديش مصور. اول مصوره نيميريك سويتها عام 2006 صغيره تعرف اللي طالعه من الاول. كنت نمشي المصور مصور يعني تاع البلاد اللي كنت نخدم نتصرف من عند المصوره نيكون اللي شو اسمه ريفلكس يعني فماش نيميريك لارجنتيك ونشري لي بيليكول الافلام بفلوسي وننزل مصوره نمشي نهبط للروندو ونصور معناها في المنطقه هذيك. نحكي لك عام 90 91 بعد هز فلوس ونمشي ديفلوبي تصاور تو مازالوا عندي موجودين خاطر ما كانش وقتها الصوره الرقميه ما كانش موجوده باش تنجم تخزن. دونك الشغف والاهتمام بالتوثيق
قديم ريلاتيفمون قبل السنوات هذيك ما كانش ممكن، كنت صغير أما بديت معناها نافستي شوية في التوثيق كي بديت نخدم، بعد ما كملت القراية وأول معناها خدمة بديت ندخّل منها شوية حنينات، بديت نافستي رغم اللي نحرم روحي يعني من برشا حاجات، أنا ما عنديش ما نكيفش وما عنديش يعني مصاريف أخرى، لكن الفلوس ماشية في التوثيق، بعد بديت بشوية بشوية تتطور. وماشي في النهج هذاك ما نعرفش أنا عندي زبنات قُلت لهم شوفوا، قُلت لهم ما عندي ما نورث لكم عن عندي 4 على 5 ديسك دير مع بيه متصاور نخليهم لكم بعد دور روسكم اعملوا فيهم شنو باش تعملوا ومنظمين لما حالة قاعد ننظم يعني نستغل كي تبدا الدنيا شتاكي وتبرد الدنيا وواحد يولي يميل أكثر لك الركشة في الدار، نحط الأورديناتور ونبدا نخدم نعدي من نهارين 3 نكلاسي فيهم نرتبهم يعني بار تيماتيك بار دات، باش من بعد حتى اللي باش يشوف ولا باش يستغل والله يا حبذا معناها أنا ماذا بيا وكان معناها نلقى معناها كيفاش طريق لتثمين المخزون صحيح هما كما حكينا بكري قيمة الصورة ساعات ونحن نعيشوا في ظرف متغيرات لي شونجمون كليماتيك برشا حاجات قاعدة تتغير في الكومبورتمون بتاع العصافر في الطبيعة في حد ذاتها، ثم أصناف كنا نشوفوا فيهم يحتمل ما عادش نشوفوهم، ثم أصناف ما كناش نعرفوهم يحتمل باش نشوفوا أصناف جديدة وقاعدين نشوفوا راه برشا مشاهدات قاعدة تصير في تونس، الأصناف اللي تتشاف أول مرة عمرها ما دخلت تونس قاعدين نشوفوا فيها. الطقس قاعد دونك يتبدل يعني أي دونك مهم برشا التوثيق كما حكينا بكري ليتا زيرو، يعني لازم يكون عندك أنت تولي ثم كل كرونولوجي كنا نشوف في هذه ما عادش فما هذه كانت جبل ولا تبني كيما تشوف توا عبارة كأنك جبت تصويرة نتاع باب سويقة عام 1920 ولا 16 وتقارنها تويكا بباب سويقة شو تقول يا حسر رغم اللي هي تصويرة مكمشة ونواري بلون ومعناها جماليا يحتمل ما هيش الصورة الفنية لكن تحس عندها قيمة خاطر علاش خاطر رجعت شويه لتالي نفس الشيء بالنسبه للصور معناها التوثيق اللي يصير تو كسوا المشاهد الطبيعيه ولا المناظر ولا المدن ولا الطرقات ولا غيره احنا نتعدوا على برشا حاجات ما نعطيوهاش اهميه لكن كي تقعد 30 و50 سنه وتجبد تصويره بالارشيف تولي وقتها اوه صار هنا كانت الدار فلان وهذه كانت هكا هذيك قيمه التوثيق راهو ماهيش في قيمته معناها جاب لي خط تصويره اوه والله الطياره محلاها العصفور نو مش حكايه الجمالية، أما قيمة المعلومة اللي تخزنها في الذاكرة نتاع التصويرة في حد ذاتها. اي لا سي امبورتون وعلى قد قيمة التصويرة لازم واحد يلقى التولز أي ليزوتي اللي باش ينجم يتحرك في وسط التصاور. أي يعني هذه الحق مازالت ما عنديش معناها نقولوا نحن اللوجيسيال والا سيستم باش تنجم تخزن باش تعمل داتا بيز يعني داتا باش تنجم تنظمها وباز دو دوني وسمارت زاد اي سمارت تكون مش حاجه سمارت سامبلومون كلمة تمشي تخزن لك حاجتك. المعلومه تخزن زاد تصويره ما تنقصش من قيمتها من الفالور نتاعها زاد انت هاك تشوف التليفونات الجدد نتاع سامسونج وابل فيهم سيستم تاع يخدم بالاي اي بالانتليجنس ارتيفيسيال وحده يلو ريكوني الوجوه اللي تشبه لبعضها ويعمل لك دوسيات يعني ثم نتصور على الاورديناتور ما نعرفش لايت روم ولا اسكو يلانتيغر ثم هكا لايت روم حاجه اي ينجم يربط لك يعني وحده وانت تو فيريفي فهمت ثابت وتعدل شويه ويحتمل لا يلزمها يعني باز الدنيا زعما شويه خدمه ايوه سي امبورتون بعد يعني اقرب حاجه واسهل حاجه انه واحد يعمل معارض يعني ما على 25 سنه على انت 35 سنه تصوير عندك ما توري والله عملت زوز معارض في دار ثقافة على مستوى محلي يعني ومرة معرض في مدينة العلوم في تونس وقت اليوم العالمي للبيئة مجموعة من الصور بعض الأنواع من الطيور تم عرضها يعني في المعرض ما كما حكيت لك تبقى ديما يعني حاجات محتشمة ما أني قلت لك الهدف على الأقل نحكي على روحي بالتوثيق مش المعارض ومش تثمين
الصورة للصورة، إمم. الصورة للمعلومة، إمم. هذاك هو معناه. لا آمم، فهمتك، فهمتك. زادة سي important سي important. هذا باهي، باهي. آآ أنا ما نجمش تستمتع بالغروب؟ لا يعني ما قاعد نحاول في مخي باش نمشي لثنايا أخرى ما نتلفت إشكل دونك باش نرجعك ترجع للشكل أي. الإشكل. no ما حكيت لي على خاطر حكيت لي على الجمعية متاعكم و واللي تخدموا فيه و ويعني برشا حاجات ظهروا لي نجموا نحكيوا عليهم فخر زادة منهم مفهوم التقاضي البيئي في حد أي، ذاته، كيفاش أنتم من أول الجمعيات اللي يعني مارستوا حق التقاضي أي فهمتِ صحيح. أمور بيئية، فهمت دونك احكِ لي شوية على الجمعية وكيفاش لا ديناميك اللي environnementale اللي موجودة في المنطقة هذه، مع العلم إنه بحيرة بنزرت عندها زادة برشا سي ان هوت سبوت، threats ان هوت سبوت معروفة يعني على المستوى الميديتراني. و وعندها des menaces يعني أي برشا هوت سبوت مشاكل أي، dernièrement مشاكل الحوت بيئية. ميت، أي الكراب بلو. برشا مشاكل. الحقيقة الجمعية التونسية للصحة والبيئة جمعية تكونت في 2011، مجموعة من الإطارات يعني من ولاد المنطقة، من ولاد مزب بورقيبة، حكينا وقلنا علاش لا، معناها تكون عندنا مساهمة لتحسين الوضع البيئي في المنطقة، بحكم أنها يعني مدينة تعيش آآ استحقاقات بيئية كيما برشا مناطق أخرى معناها في تونس، وأن فيها برشا يعني مشاكل. حابين نركزوا أكثر على البليدوية، يعني على المناصرة والاتصال يعني بالسلطات والضغط لإيجاد حلول بعض الإشكاليات اللي كانت عالقة وكانت تشكل يعني خطر كبير. نتذكر في 2013 طلبنا يعني من الكنام معلومات على الأمراض التنفسية الموجودة على مستوى ولاية بنزرت. الحقيقة كانت الأرقام صادمة. تصور التطور الأمراض التنفسية المزمنة على مستوى ولاية بنزرت في في 3 سنين 2007 ل2010، ثم تقريبا 3 4 سنين الرقم تضاعف 10 مرات، من 3500 حتى ل 35,000 حالة. يعني هذه أرقام رسمية. آآ ال المشاكل تنجم تكون راهي مش مرتبطة direct يعني بالتلوث، لكن المنطقة رطبة، يعني الhumidité عندنا خاطر c'est un facteur aggravant. إمم. هذا منطقة فيها الكليما متاعها humide شوية، المشاكل تاع الأمراض التنفسية تبدا معقدة شوية. كيفاش؟ نجم نقول لك أنا إنسان يعيش في بلاد ما فيهاش تلوث، لكن عندها les mêmes conditions نقولوا نحن environnemental يعني المناخية plutôt كيما المنطقة هذه. تلقى واحد تعطيه un traitement يبقى شهر ويرتاح، الآخر يضرب 3 شهور باش يرتاح، إمم. ويستعمل 3 مرات أكثر الدويات. إمم. علاش؟ على خاطر الفاكتور environnemental ماهوش هو، دونك ثم حاجة مؤثرة تخلّي الإنسان ما يرتاحش يعني أي. بسهولة. وهذايا معناها من الخصوصيات تاع المنطقة. مدينة مز بورقيبة وتنجة جايين بين زوز بحيرات، بين بحيرة إشكل وبحيرة بنزرت. الhumidité في المنطقة هذه راهي تقول 80 90، فهمتني؟ دونك c'est une zone très humide. إمم. موجودة في مناطق صناعية، يعني عند الفولاذ، عندك السيمونتيريا تاع بنزرت، عندك ستير في جرزونة. وهذوما كل مؤسسات يعني عندها des émissions atmosphériques permanentes، يعني ديما الدخان طالع، ديما ثم الحق ما نستحضرش أنا أرقام، أما لكن ثم دراسات عملت يعني عملت تقديرات لdes émissions هذوما يعني tonnage par an. كنت نجم نشوف يحتمل كان شفتهم بشوية استبقت شوية، راني شفت الأرقام هذوما. دونك ثم تداعيات يعني بيئية ناتجة على وضع بيئي معين مرتبط بتلوث الهواء. وكانت وزارة البيئة شو اسمها الوكالة الوطنية لحماية المحيط حطت في وقت من الأوقات شبكة متاع تقيس جودة الهواء في أهم المدن التونسية بما فيهم بنزرت. عاد كنا نتبعوا في المؤشرات ونشوفوا معناها كل
لي زانديكاتور، خاطر هما عندهم دي كالكول يحسبوا لي بارتيكول اللي موجودين يعني في الهواء، ويعطيوك المؤشرات، وتحط لك مثلا نسبة التلوث مرتفعة متوسطة انسي دو سويت. وهذا كانت فيه شوية بالحقيقة مشروع هو تعمل، كان فيه شوية شفافية. لكن بعد ما نعرفش وين مشى معناها، حتى تو كي تدخل باش تشوف مؤشرات ما تلقاش معناها دي دوني، ما تلقاش دي زانديكاتور اللي إمم. كانت معناها ريزو كامل في تونس. لي ستاسيون موجودين في اغلب المدن التونسيه، وكنت نجم تدخل معناها افيك ان كليك، معناها تدخل على بالتليفون ولا بالاورديناتور، تدخل تشوف معناها تشوف المؤشرات تاع جوده الهواء في تونس. حق تو كي تدخل توج ما عادش تلقاهم، ما عادش تلقى ما عادش المؤشرات. حتى كان في الحل وذول بورقيبة. حبسوا لي زانديكاتور، حبسوا في 2018 ولا 2017. إمم. هما غادي ما عادش ثم حتى ليكتور. أي كان ثم أنساني في الأفوني في تونس هاي تعطيك تعطي في اون طون ريال هاي تكسرت ما عادش تتبعوا بها. دونك الفكرة تاع إمم. الجمعية جات، وأنه حبينا معناها من خلالها هي نخدموا على البليدوية، دونك نحاولوا معناها كقوة اقتراح نقدموا حتى مقترحات تاع حلول ولا حلول بديلة، ونقدموا دعم يعني سواء للسلطات المحلية ولا غيره، لتجاوز يعني بعض الإشكاليات. على خاطر آآ البلديات الحق حتى لليوم ثم نقص كبير في conscience environnementale. ماهيش مش الconscience، أنا نقول في الcompétence. خاطر البلدية طيلة يعني عقود، البلدية علاقتها بالمدينة كانت تجهيز طرقات، تجميع الفضلات، وما كانش ثمك الهاجس البيئي. ما ثماش لا notion environnementale. البيئة غايب سي غايب déchet. غايبة يعني في البلديات. البيئة بالنسبة للبلدية الحدائق الخضراء، الحدائق وتجميل الحدائق، ورغم أهميتهم أنا ما نجمش نقولوا لأ، اهم. والنظافة دونك لي ديشي والطرقات. لكن ثم حاجات أخرين كي نشوفوا لي زون هوميد اللي البلديات برشا بلديات كانوا يستعملوهم كمصبات للفضلات ولا الفضلات الهدم اللي تقضى عليها. معناها بعضها وإحنا في مرز بورقيبة أنقذنا ما يمكن إنقاذه من في الآخر بكل خلطنا معناها ضغطنا، وأنا أنقذنا منطقة رطبة كانت مصنفة معناها منطقة صناعية، وكانت تستعمل فيها البلدية وغير البلدية باش يردموها، لكن وقفنا إحنا عملية الرد. هذه بعملية التقاضي هذيك. لأ، مش عملية تقاضي هذيا في شركة خاصة، دوك منعنا المنطقة الرطبة. بالنسبة لعملية التقاضي كانت وقتها فما شركة خاصة ينشط في بين منزل جميل ومنزل بورقيبة، كان كل نهارين يعني نهار بعد نهار يجيب بين 5 و6 طران فضلات مخلطة كاوتش وبلاستيك وغيره. هو كان ينشط في مجال تثمين النفايات، فهمتني؟ ويجي يحرقهم في منزل بورقيبة رسمي نهار بعد نهار. اتصلنا به برشا مرات وحاولنا يعني نقنعوه اللي راهو ما يجيش، والفضلات هذيك اللي هي في الكايد شارج يلزم يهزها للسونتر دونفيسمون، يعني للمصب المراقب. لكن هو باش يقتصر المسافة ويربح في الكلفة نتاع النقل، دونك عاد باش يمشي لبزارة المصب نتاع بني نافع، يختصر المسافة من منزل جميل منزل بورقيبة، تاك يدور هنا لا لا يحرقهم يحشم. ويقطع. وكان عنده بلاصة يخزن فيها يعني هذوما كون كوا مشروع نتاع تثمين وغيره، كان يحط فيها جميع أنواع النفايات تتصور في بالك، إمم. اللي هو في الأصل ما عندوش حق لا ينقلهم ولا يمسهم، اللي هي نفايات تسمى خطرة. فعملنا ندوة يعني حاولنا هكا معناها بالطرق سواء على المستوى الشخصي ولا بالتحسيس وكل شيء، وأنه نثنيوها على العملية هذه، لكن ما حبش واستعصى. وكان ولينا نقول نحن ثم حتى طريق، ما دام ثم القانون كان يسمح وقتها في 2012 2013 أعطاه يعني إمكانية التقاضي يعني للجمعيات والقيام بالحق الشخصي. قدمنا قضية عريضة استعجالية للسيد وكيل الجمهورية لآذن يعني بتكليف يعني مكتب دراسات لتقييم الأضرار هذوما، وتعملت يعني قداش دامت البروسيدور؟ دامت تقريبا عامين 3، وحكمت المحكمة اللي فايت الجمعية في الآخر، رغم اللي الطعون اللي عملوها للجمعية وما عندهاش حق تتقاضى، والقاضي قال لهم لا عندهم الحق، وطعنوا حتى في الإجراءات، حصلوا عملوا كل شيء. أما استعجالية ودامت 3 سنين. أي
خاطر فما في التطور ثم دراسة، ثم بحث عمل. المكتب دراسات يعني قام بعملية تقصي وديزاناليز، وقعدت هي في وخذاو عينات ومشاو أما للابوراتوار. وقفت هي ما كملتش في اي بعد الشركة هذيك حبست آه. جملة. حكمت عليهم المحكمة وقتها بغرامة، نسيت المونطان تاعها قداش، لكن الاكتيفيتي نتاعها وقفت من إمم. بعد. دونك كانت في الحاجة المهمة هو أنه في تاريخ القضاء التونسي أول جمعية بيئية قاضي ملوث، وهذه راهي مرجع إمم، تسمى إمم، يعني إمم، إمم. كترجع في خاطر احنا أول ما نستغل القانون هذاك تاع التقاضي في سيتي اون 2012 2013 حاجة كيما هكا. ومن بعد ثم جمعيات أخرين الحق ما نعرفش اسكو ثم جمعيات أخرين قاموا يعني بالحق الشخصي يعني لمقاضاة ملوثين، ما عنديش فكرة الحق ما نعرفش. إمم، على إمم، مستوى الوطني ما عنديش فكرة، ما تبعتش. اهم. وبالله عندكش فكرة شنو اللي صار في بحيرة بنزرت على الحوت اللي لقوه ميت واللي طلع وانفق هما احنا أول ما فاق بالحوت راه. آه، هي المسألة كانت مرتبطة وقتها في 2024 من أوت. أنا نخرج ديما سير تيران وعندي بلايص معينة نمشي نشوفهم، نراقبهم باش نقيم. وعندنا دي فيزيت معناها ريغولير. عندنا واد بن حسين، واد قنين هذوما اللي هو مصب نتاع محطة هير في مز بورقيبة، وعندنا واد قنيش في مغراوة اللي هو مصب تاع مياه صرف، وعندنا واد جدار. واد جدار هذايا في العزيب بين مز جميل والعزيب. في مز بورقيبة صار ان اكسيدون، آآ مشكل في قنوات التطهير وديوان تطهير، محطة تطهير في محطة ضخ في مز بورقيبة سيبت كميات كبيرة من المياه الصرف الغير معالجة في البحر، في بحيرة منزرت. كميات كبيرة راه. تصور محطة نتاع ضخ المدينة بحجم مز بورقيبة ما عادش عندها القدرة باش تضخ المحطة تطهير، الكل والماء شيء كله هابط للبحر. وفيزيوالمون يتشاف. أكحل ماء أكحل هابط معناها صاي ما نون تريتي ريزو بريد جايك من ديريكت من الديار داخل للبحر. وصار ان اكسيدون واحد اخر، صار حلقوم متكسر جاي من خارج من المنطقه الصناعيه، وفيه مواد كيميائيه معناها تاع تريتمون تاع اللي يعملوا فك الصبيغه تاع القماش وغيره. الحق اول ما اتصلت انا بالحرس البحري لاعلام بالتلوث، خاطر في في مؤسسات الدوله لازمك تعرف شكون اللي عنده المفتاح، إمم. شكون اللي ديكلانشي، منين مع الديكلانشمون منين يصير، اللي هو علامه الحرس البحري. الحرس البحري خاطر هما كيف تجيهم يعني الاشعار، يجيهم الاشعار هما اللي يقوموا بالاجراءات الكل، عيطوا اللاين بي او عيطوا معناها الاطراف الكل إمم، إمم، إمم. باش يخدموا البروسيسوس، خاطر ستان بروسيسوس عندهم يعني بروتوكول. بعد نهارين جا الطامع العام، جاء الحرس البحري وجاء اللاين بي وجات لابال وجاء المقاول اللي يخدم في الاشغال هذيك وجماعه لوناس وجاو كلهم. صارت معاينات واحنا زاده بدورنا خدمنا خدمه اون باراليل. احنا خلينا مؤسسات الدوله تخدم خدمتها، ونحن كجمعيه جبنا عدل منفذ عمل المعاينات إمم. موثقه بالتصاور وعندنا تقاريرنا خذيناه. هذا قبل ما يموت الحوت راه، قبل ما يموت الحوت. كيف خرجت انا المغراوه وقنيش، الاوديه هذوما اساسا يجيبوا في مياه صرف غير معالج اللي هي نتاع ربط عشوائي بتاع قرى ومدن صغيره، وينجم يكون فيهم زاد مياه صناعيه ملوثه، تنجم تكون ملوثه برشا كيما واد جدار. ياك الماء لومبوشير تاع الواد مسكرين، الماء ما يهبطش للبحيره. وقت يتسكر لومبوشير تاع الواد دونك ثم ريتونسيون تاع ماء، دونك الماء محجوز في منطقه رطبه ويدي ويتكدس مع السخانه يولي راهو يخمر الماء. اهم. كتذكر عام ناول 2024 العام كامل تعدى ريح جنوبيه، اهم. تعدى سخونه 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 سخونه. ديما الريح كان ترجع تشوف تويكا معظم العام تعدى لنا خاصه البريود تاع الصيف فون دي سود. جاو نهارين شرش، نهارين يعني خنفخو شرش. تزامن مع البريود هذيا في سيتي اون موا دو اوت سبتمبر اكتوبر كانت وزاره الفلاحه تحضر الموسم الفلاحي،
ويعملوا لامبورتاسيون تاع لامونيتر من برا باش يزودوا الفلاحين. في عملية التنزيل يعني التفريغ نتاع الشحنات هذه تاع لامونيتر تصير بطريقة فراك يعني مسيب، برشا كونتيتي منه تطيح في البحر. لامونيتر تعرف سي ان فرتيليزون معناها عبارة مغذي معناها ينشط الكائنات الحية فهمت، وفيه معناها برشا واحد نيتريمون نيترات وغيره، وتزامنت مع السخانة ارتفاع درجات الحرارة مع نفخة الشرشة هذيك تحلوا لي زومبوشير تاع الواد الزوز جدارة وقنيش. سيتي اون اكتوبر. ابورو ماتيور اي اورجانيك اكتوبر. دونك الضغوطات اللي تسلطت على بحيرة بنزرت فك الفترة هذيك ضغوطات كبيرة برشا. امونيتر ثم تقريبا 12 باخرة تقريبا اللي جاو على امتداد الفترة هذيك. في اخر فترة هذيك ارتفاع درجات الحرارة من تاع لوناس ما لهبط من الجدارة من قنيش كي تحلوا لومبوشير تاع الواد. خاطر انا لو 6 اكتوبر نهار اللي مات الحوت، نهار اللي اول ما ظهروا كعبات حوت في بز ورقيب، اول ما عملت مشيت نجري للوديان الثلاثه، عملت عليهم طله نلقى الديش محلول وجداره محلول، وعملت ديريكت من غاد، عملت سجل ديريكت من لومبوشير فميكا. الميلوسي الطين اللي لقيته ثم تقريبا تجاوز 30 سنتي في المنطقه هذيك. بابوش مات، الدود مات، لي موليسك ماتوا، معناها كارثه كبيره صارت في الضفه الجنوبيه نتاع بحيره بنزرت. من بعد بدا الحوت يظهر، بدا الحوت يموت، بدا لون الماء بدا يتبدل، بدا الماء يولي مارون، بعد ولا حمار ولا غامق كما الأكحل. بدا الحوت يظهر في مغراوة في الجواودة، والصنور طالع والعباد تلم في الصنور، والصنور خارج. صنور راهم تعرف من أنواع الأسماك اللي عندهم قدرة غريبة تحمل. على التحمل مم. وعلى الكومبا، معناه ينجم يطاوق ما يقاوم. الصنور خارج يغفق ما ينجمش يتنفس. هو اللي صار وأنه صارت معناها يسموه هما بلوم تاع لي ميكروزالج، سيتي دي ميكروزالج توكسيك يكونسومو كونتيتي الأكسجين الموجودة في الماء في الكل. الم... الأكسجين دسو معناها نسبة الأكسجين الموجودة في الماء تيح أقل من 5%، ما عادش حتى حكاية نجم يعيش، عبارة أنت واحد جيت سكرت عليه الهواء ما عادش نجم مم. يتنفس، كلها خارجة تغفق. سيبيا، حوت، صنور، كلها تشوف الحوت فوق الماء كيك يدور ما نجم يعمل حتى شيء. وعلمنا وقت السلطات وتحركت الناس الكل وتكونت لجنة على مستوى الوزارة وزارة البيئة، خلية أزمة، لكن خلية الأزمة لتو ما شفناش التقرير نتاعها. هي خلية أزمة معناها جات في يعني بيريود انت دو هذه كريز. الانتربريتاسيون تاعك. أي خاطر شوف خلية أزمة تعمل تخص موضوع معين، خاصة بإشكال معين، الإشكال اللي هو لا مورتاليتي دي بواسون دون لا لاغون دو بيزيرت، ومطالبة أنه بعد لي زانفستيغاسيون اللي تعملهم والبحوث والدراسات والتحاليل الببلي وكل شيء، حاجه يعني. دونك لازم تخرج تقرير مم. وتعلم به السلطات الجهوية ولا الرأي العام نتائج التقرير هذايا، وتعطي معناها الأسباب الموضوعية اللي خلت الوضعية هذيك والمشكل هذاك يصير. هو ما خرجش تقرير لا حتى انترن. ما خرج ما فمش معلومه يعني. بالنسبة لي أنا خرج تقرير يعني لازم يخرج العموم يعني، مم. على الأقل كان مش تعطي تقرير مكتوب تتعمل ندوة مم. وتعطي فيها الخطوط العريضة معناها شنو الأسباب الموضوعية الكبيرة اللي وصلت معناها النتيجة هذيك. خاطر إذا كان نحبوا نتجاوزوا معناها الإشكاليات هذيك لازمنا نكونوا شفافين على الأقل شوية، مم. مش 100%، مم. أما على الأقل نكونوا موضوعيين ونحكيوا. خاطر ما نجمش أنت تعالج مشكل إذا كان من ما نواجهوش، نواجهوا رواحنا زاد، مم. نواجهوا مم. رواحنا وين صار إخلال، وين صار مشكل، كان حاجة تجاوزنا وطبيعية، الله غالب حاجة أقوى منا نحن. كان ثم معناها في عوامل إنسانية يلزمنا زاد نحمل المسؤولية. مم. على والاحلاقم المكسرين هذوك تصلحوا. ثم جزء منها متصلح بتاع تطهير، خاطر ضغطنا نحن، ضغطنا برشا على ديوان التطهير مم. معناها باش يتدخلوا. ماك تعرف ديما الإدارة طول الإجراءات وهو عامل بابيل دوفر مش مم. تصرفوا دبروا روسكم، راهو اللي صاير ما ينجمش حتى واحد ما ينجم يقبل. وصارت معناها بوليميك كبير على الموضوع، حتى تناولت على مستوى الإعلام، ويعني الناس كلها حكت عليها. بقينا ما خذتش حظها من حيث المتابعة الجدية نقولوا نحن كمزير. خاطر أنا وقت نشوف إشكال ونعرف اللي سبب
على الأقل إلى الظاهر اللي نجم يكون معناها ثم أسباب موضوعية الأخرى يحتمل ماهيش مرتبطة بنا نحن وحاجات اللي معالجة نتاعها تتطلب سنين، لكن ثم دوتر فاكتور اللي مربوطين كيما نحكوا على لامونيتر باش باغ اكزومبل. نتعلموا. باش لامونيتر وقت نفرغوا لامونيتر من براك ونخليو لامونيتر يطيح في البحر، لهنا راهي هذايا خطأ إنساني. يعني أنا نعرف توا الإدارات المعنيين بالموضوع هذايا الأم بي ولا الشركات الخاصة، شركات الشحن إمم. والترصيف، عندهم دي بروتوكول، إمم. راهم عندهم التزامات وطنية وعالمية يتحاسبوا عليها، وأي إخلال يصير راهو ثم توت ان بروسيسوس، ان بروسيسوس كي سو ديكلونش اون انترن، ولازم فيها معناها فيها تحميل إمم. مسؤوليات. إمم. إمم. الوكالة الوطنية لحماية المحيط يعني قامت معناها بزيارات ميدانية ومعاينات وفرضوا معناها نقولوا نحن إجراءات معينة، كيما يحطوا حواجز بلاستيكية بين البابور وبين البرط باش لامونيتر ما عادش يطيح في البحر اللي ما كانش موجود قبل. دونك ثم إدارات تحركت وخدمت وقامت، لكن تعرف ديما بين الإدارة والإدارة ثم دونك هذايا الكل احنا حبينا في الآخر نشوفوا نقيموا شنو هو اللي صار، علاش صار، وكيفاش نتجاوزوه في المستقبل. إمم. إمم. هذا هو احنا راه مش الهدف يعني من تحديد المسؤوليات هو باش نشد واحد أي. أي. لا، لا، فين أهمية المجتمع المدني وبلاصته اللي واضحة، يعني سلطة رابعة ولا سلطة رقيب ولا ايفالواتور ولا يعني دون لو ريسبي دون اي غيرة، يعني على حاجة اللي على اكيد البلاد، هو فهمت؟ الهدف راه مش التصادم مع المؤسسات، والا باش ناخذ بلاصه المؤسسات. إمم. نحن دورنا باش نقولوا اتونسيون شعلوا الضوء الاحمر ثم اختار، إمم. وبعد ثم مؤسسات دوله تخدم تقوم بواجبات، تخرج تعمل معاينات، تعمل تحاليل، ثم إمم. الINSTM، ثم الANPE، ثم لابال يقول راهو هذه نقطة نتاع ديفيرسمون ما كانتش موجودة، كيفاش توجدت، شكون عملها إمم. مثلا، دي إمم. إمم. نابورت كوا، إمم. تلوج على شكون اللي عملها باش تحاسب، تعمل مخالفات، الANPE ترفع مخالفات زاد كيف كيف، عندهم ضابط العدلية، يقوموا زاد بواجب. الحقيقة أنا نحب نشكرهم انتر بارونتيز إمم. الANPE خدموا خدمة كبيرة على مستوى مسجد بورقيبة وبارك الله فيهم. دونك دور المجتمع المدني يبقى ديما دور تقديري نقولوا نحن، هو اللي باش سيت ان ديكلونشور، يقول اتونسيون راهي ثم مشكل هنا، وهذايا راهو كل جمعيه كيفاش معناها كيفاش ترى معناها الدور اللي تقوم به. نحن عندنا الافونتاج وعندنا السوبليس، راهي الاداره ما عندهاش ليونه في التحرك إمم. ولا حتى درايه والمعرفه بالميدان. راه إمم. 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 نحن نعرف المنطقه مليح ونعرفوا وين ثم المشاكل، دونك شاك فوا ثم مشكل نعلموا كتابيا. راه إمم. يعني المسألة تتم يعني بشكل قانوني، نحترم مؤسسات الدولة، نراسلوهم بشكل رسمي عن طريق المسائل القانونية كسوا البيرو دوردر وإلا الإيميل وإلا الوسائل المعتمدة باش نخليه زاد دي تراس سيكريت. من ناحية أخرى زاد رانا كيما الدولة تخدم خدمتها، احنا زاد عندنا مسالك، احنا كيما الحوت خذينا عينات وعملنا تحاليل وعندنا نتائج تحاليل كيف كيف. أي. دوك لهنا انا حتى كي ناخذ ريزلتا من عند مؤسسات نعمل مقارنه، فهمت؟ مش ماهوش قله ثقه في مؤسسات الدوله، لكن زاد وقت يكون عندك اشكال زاد تحب تعمل زوج قراءات وتنجم معناها تمشي مع بعض، وكان ثم اختلاف لوجوا علاش، شكون زعما وين المشكل. دونك لهنا المجتمع المدني الواعي واللي يحترم زاد مؤسسات الدوله آه، عنده دور كبير ياسر، خاطر كيما الدولة راهي يقول لك ماناش شمس احنا باش نزرقوا على الدنيا الكل. دونك دور المجتمع المدني ولا الجمعيات البيئية الناشطة اللي حاسب أهداف، خاطر كل جمعية راهي عندها أهداف وعندها ضوابط، ما تنشطش خارج إطار الأهداف اللي رسمتها الروح. نحن في الهدف نتاعنا اخترنا طوعا وأن نكونوا عندنا جزء من نشاطنا اللي هو مراقبة الوضع البيئي في الجهة، اللي هو رصد الإخلالات الصحية والبيئية والعمل على الحد منها. بس بهذا كل ما ينجم يكون كان بالتنسيق مع السلطات المحلية والسلطات الجهوية والمركزية والمعنيين يعني بالشأن بالبيئي. وهذا عنده يعني يعطيها برشا نتائج إيجابية حتى حتى على المستوى المحلي يعني وجهة. واضح. واضح. ما لازمني نقص على أي.
على الحلقة، مش على خاطر ما على خاطر ما عادش ثم ضوء، عشت لا لا. على خاطر ثم تو الغروب، ولكن عندي إحساس إنه ما ساعة تو عندنا من اللي بدينا ما حسيتهاش بالكل. تحسهاش صحيح. سيرتو آه الكونتكست ياسر حلو. المرة هذه جينا هوني أي. يوراي نوتر فوا إن شاء الله إن شاء الله. تنمشي مشيرة أخرى على خاطر عندي إحساس إنه الحلقة هذه مازالت ما كملتش. إن شاء الله. يعطيك الصحة يا بدرة، عايش انت يعطيك الصحه. ربي معاك وبالتوفيق على المستوى الشخصي، على المستوى الجمعية، والدنيا تتقاد من عند العباد المغرومة والغيورة واللي عندها برشا حب. شكرا لك انت يا صديقي عرفات، وشكرا للفريق المرافق ليك اللي قاعدين يخدموا توا في الكواليس معناها وقايمين بواجبهم، وبارك الله فيكم اللي اتقلتوا وجيتوا معناها المز بورقيبه خذيتوا بخاطرنا، وهذا كله معناها حبا لتونس وحبا للبيئة. ربي يفضل. عايش.